بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى ادعوني أستجب لكم الله تعالى বলেন তোমরা আমাকে ডাকো আমি তোমাদের ডাকে সাড়া দিব قال النبي صلى الله عليه وسلم الدعاء هو العبادة নবী করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বলেছেন দুআই ইবাদত عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله تعالى 99 اسما من أحصاها دخل الجنة وجد أبو هريرة رضي الله عنه হইতে বর্ণিত তিনি বলেন যে রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বলেছেন আল্লাহু তাআলার 99টি নাম আছে যে উহা মুখস্থ করিবে সে জান্নাতে প্রবেশ করিবে والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ والمصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط القابض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر البادي الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المحسن الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديل الباقي الوارث الرشيد الصبور